guys، كيفكم؟ اليوم فيديو مختلف. وصلتني اكبر طلبية من SHEIN. شوفوا ما اكبرها، كثير كبيرة. المهم انا صراحة نسيانة ايش طالبة فيها، فتعالوا انا وياكم نستكشف سوا انا شو طالبة بالطلبية. okay، شق الكيس اول شي، هذا لازم. واخيرا فتح. شوفوا guys. okay، في كيس شفاف تاني، شوفوا كيس شفاف تاني عشان الاغراض. فتح. okay، هاي اول شي طلعت لي. طبعا برد هيك هيك لابسة محلاني. هاي اول شي. هاي نسيت ايش هي، استنوا شوف، ما بعرف صراحة. okay، هي اضاءة مشان اصور لكم. شوفوا ما احلى هاد. تعليقات كلها ب SHEIN عم بتقول انه الاضاءة كثير perfect، يعني كثير كويسة صراحة. ما بعرف بقى. okay، نشوف مشان اصور لكم. هي احط على الموبايل. okay، بعدين بنشوف بنركبها. عنا شو دولي؟ شو دولي؟ okay، هون حيتملى كله اكياس. كتير cute، جد كتير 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 حلوين. لا هون الاصبع. okay، شوفوا شوفوا guys، شوفوا شوفوا شو حلوين، كتير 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 حلوين. okay، ححطها هون. هون الاكياس، هون الاغراض. لا عملت لكم فيديو للشعر بس ما كان عندي هي، فطلبت من SHEIN. ادخلوا شوفوا واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. okay، كيس هون، كرتونة هون، ده كله مكب مع لقاطة ومع حبستين. wow، كتير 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 حلوة. وفي شي تالت معه بس ثانية ارجع هدول هيك. okay، لا انه هون الاغراض. هاد مشان الشعر، مشان ما ينتكش الشعر، مشان هي لحظة هيك يا خرب شعري. ثانية okay هيك perfect. المهم ايش هذا؟ هذا جلد. هاد مهم، هذا الجاكيت كتير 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 حلو للشتاء من SHEIN كمان. لا والجلد كتير كتير حلو. wow، عن جد كتير حلو. شكرا SHEIN. هاي بلوزة يمكن ثانية. okay، wow كتير حلوة، كتير كتير حلوة. وإلها هدول، أنا هيك لأني هيك بحب هيك شغلات، فلهيك طلبتها. كتير بحب هيك شغلات. وفوقها هذا الجاكيت و ثاني في بنطلون. okay، هون في عنا هذا الطقم كتير حلو. هاي هي. جيلاتي نصية بس. وفي هذا بنطلون معه، بيجي بنطلون، جيلاتي، جاكيت يعني، و تي شيرت كتير حلوة، كتير كتير هيك شتوية. طبعا هاي الطلبية تقريبا كلها شتوية. بس خلصنا. هون شو في عنا؟ يا عرفتوا هاي الطاقية تبعت الترند؟ كتير حلوة. نرجع هيك لاني شعري شوي منكوش. okay، في عنا هدول كتير بكل كتير حلوين. كتير حلوين. فجأة صار عنا كاس. ما علينا. wow عن جد كتير كتير حلوين. شوفوا محلاهم. بيجوا تنتين، كتير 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 حلوين. حطن احمر، شيء احمر. okay في عنا بلوزة بيضة، حطها جنب. وعنا جاكيت احمر خمري تقريبا هيك لونه، مع تنورة. wow يا معناتها هي مع هي، هدول سوا. okay وهون عنا كمر للجاكيت. okay تقريبا هتخلص الطلبية. عنا هون هدول ثلاثة، ثلاث بناطيل. حط هون. عنا ثلاثة، اسود وكحلي وفضي، فضي. شوفوا كتير حلوين. هذا كحلي بس ما بعرف مبين تقريبا اسود على الكاميرا، وهذا اسود. okay cute وقماشته حلوة. وهذا فضي، كتير حلوين. خلصت؟ لا والله لسه في. okay بس اكياس، بنحط الاكياس هون. شوف قد عنا اكياس، ان شاء الله يزيد. okay هون عنا بيجامة كتير حلوة. okay عنا بيجامة صيفية وكتير حلوة، ومع هاد كأني شوي كبيرة بس حلوة. شو هاد؟ يعني مكياج، مكياج، make up. شو هذا؟ هذا جبته مشان كمان stand، بس ليش هيك؟ مشان هون احط الموبايل وهون ما بعرف، ما في شي تاني. ليش هيك؟ ما بعرف، ممكن ارجع او ممكن الاقي له حل. هذا ليس شعر، بس ليش هيك اجا مفكوك مفتوح؟ ما اعرفش الصراحة. okay wow بجنن. في حرارات 150، 170، 190، 110، لا 190، 210، واخر شي 230. كتير حلو كتير. شكرا SHEIN، عن جد شكرا. واخدته على مدح التعليقات، فما بعرف حتى الفيشة هيك. okay كتير حلو. حنحطه بشويش مشان ما يطب، وبيجي معه كفوف مشان ما احرق ايدي. okay، مثل الحرامية. المهم وبيجي معه هدول مشان الشعر. okay، بس وحدة؟ لا، في وحدة تانية. هدول كرتون ايش فيها؟ okay، في معه تنتين وبس. حبط هاد ليه ما عم طقطق؟ ليه ما عم طقطق؟ okay so الله. وبس هيك خلصت طلبيتي SHEIN. لا تنسوا تحطوا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شيء جديد انا بنزله. واذا بدكم جزء تاني وانا عم قيس الثياب كتبوا لي بالكومنتات، واذا بدكم ارقام القطع من SHEIN كمان كتبوا لي بالكومنتات. بس بس هيك، بس bye. حورجيكم بس هون شو صاير، بس حورجيكم دكة صغيرة. شوفوا شوفوا كمية اللبس كتير كتار. بس bye، تعالي شوي هيك، bye.